هنعمل مع بعض النهارده حلب الفراولة والكريمة بشكل جديد وجميل جدا زي ما انتم شايفين كده. بس الشكل الحلو ده مش هياخد مننا وقت خالص علشان نعمله، يعني 10 دقايق بالكتير وبيكون جاهز معانا. طعمه كمان بيكون حلو جدا مع ان مكوناته بسيطة قوي ومتوفرة عندنا في البيت. تعالوا يلا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. بس لو دي اول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبدأ. اول حاجة هنحضر طبقة الكريمة. هنحتاج نص لتر من الحليب البارد، وممكن استبدال الحليب البارد بنص لتر من المية ندوب فيهم نص كوباية من الحليب البودرة. هنحتاج كمان تلت كوباية من السكر الأبيض، والتحلية بتكون حسب الرغبة، تقدروا تزودوا أو تقللوا كمية السكر دي زي ما تحبوا. هنضيف كمان معلقة واحدة من الدقيق ومعلقتين كبار من نشا الذرة. ببدأ أقلب المكونات دي مع بعض كويس لحد السكر ما يدوب والخليط يكون ناعم ومفيش فيه أي تكتلات من الدقيق أو النشا. بعد كده هرفعه على نار متوسطة وأنا مستمرة في التقليب، وبضيف له معلقه صغيره من الفانيليا. ما ينفعش ابدا اسيب الكريمه على النار او اوقف تقليب علشان ما تكلكعش والقوام بتاعها يكون فيه تكتلات ويبوظ مني. اول ما بلاقي قوام الكريمه تقل معايا بالشكل ده وبدا يغلي، بعرف على طول ان هو بقى جاهز، وبشيله من على النار وبفضيه في طبق علشان يبرد. الكريمه دي طعمها بيكون حلو جدا وقوامها كمان تقيل وثابت، تقدروا تستعملوها في وصفات تانية كتير. وبغطي وش الكريمه بالبلاستيك بالشكل ده علشان ما تعملش قشره سميكه على السطح، وبسيبها لحد ما تبرد تماما. هبدا دلوقتي اجهز الفراوله. فبنجيب حبه فراوله وبنشيل الجزء الاخضر بتاعها بالشكل ده، وبعد كده هنحاول نقطعها لشرايح رفيعه على قد ما نقدر. طبعا مش بنحتاج الاجزاء اللي بتكون في الطرفين. وشرايح الفراوله دي هي اللي هستعملها لتزيين الطبق. كل حبة تقريبا بتعمل 3 شرايح متوسطين لو كان حجمها بنفس الحجم اللي انا بستعمله ده. وكل ما كانت شرايح الفراولة رفيعة اكتر، كل ما كان سهل انها تلزق على جوانب الطبق. بشيلهم على جنب وباخد الطرفين اللي سبناهم دول وبقطعهم مكعبات، وهشيلهم في طبق تاني وهما دول اللي هستعملهم في الحشو. هخلص كمية الفراولة اللي انا محتاجاها كلها بنفس الطريقة. في الوصفة دي هستعمل تقريبا كيلو من الفراولة. بعد ما بخلص تقطيع الفراولة بالشكل ده بيكون عندي جزئين، الجزء اللي هو متقطع شرايح وده بسيبه على جنب، والجزء التاني اللي متقطع مكعبات، وده هضيف عليه ربع كوبايه من السكر الابيض ومعلقه كبيره من ماء الزهر. بقلبهم كويس لحد السكر ما يغلف الفراوله بالكامل، وبعد كده بغطيهم وبسيبهم لحد الفراوله ما تبدا تنزل السوائل والميه بتاعتها. كمان الكريمه بتكون بردت تماما معانا بالشكل ده. هبدا دلوقتي اضربها من مضرب الكهرباء علشان ترجع تفك وقوامها يرجع كريمي تاني. لما تبقى بالشكل ده هضيف لها دلوقتي علبه من القشطه، وهرجع تاني اخفقهم مع بعض لحد ما يختلطوا كويس ويتجانسوا ويكون قوام الكريمه ناعم بالشكل ده. ودلوقتي بعد ما جهزنا كل المكونات هنبدأ نجمع الطبق، وتقدروا تستعملوا أي أطباق أو قوالب متوفرة عندكم. وهنرص على الجوانب بتاعتها شرايح الفراولة اللي عملناها، ونحاول نضغط عليها علشان تلزق كويس وما تفكش من على الجوانب. هرصها على الجوانب كلها وهحاول ما اسيبش بينهم فراغات على قد ما اقدر. بعد كده لو في اي فراغات لسه موجوده هملاها بالكريمه، وانا دايما بحب احط الكريمه في كيس الحلواني علشان الشغل بيها يكون اسهل. بحاول كمان ما اسيبش اي فراغ خالص، وبغطي حوالين الفراوله كلها بالكريمه كاني بحددها كده بالكريمه بالشكل ده. تقدروا كمان تعملوا الوصفه دي في صينيه كبيره او في قالب بايركس وتقطعوها مكعبات، هي بتبقى متماسكه وبيبقى شكلها حلو قوي كمان. هستعمل النهارده بقى كيكه توينكيز. هي الوصفه الاصليه بتتعمل ببسكوت السافويار، بس طبعا التوينكيز متوفر اكتر. وعايزه اقول لكم كمان ان طعمه بيكون احلى في الوصفه دي. بقسمه نصين بالطول بالشكل ده، وباخد اول جزء اللي هو المفروض الجزء اللي فوق وبحطه في القالب وبضغط عليه كويس علشان ينزل لحد تحت خالص، وبعمل كده بالراحه علشان ما بوظش شكل الفراوله او الكريمه اللي حطيناها. بعد كده هحط طبقه من مكعبات الفراوله اللي عملناها مع بعض، وزي ما انتم شايفين كده نزلت كميه سوائل كبيره. فباخد كميه من الفراوله ومعاها كميه من السوائل، والسوائل دي هي اللي هتخلي الكيك بتاعنا طري، فمش بنحتاج نطريه بالحليب او باي سوائل تانية. ودلوقتي هحط عليه النص التاني من الكيك وبضغط عليه بالراحه بالشكل ده علشان ما يكونش فيه اي فراغات بين الطبقات. واخر طبقه عندنا هي طبقه الكريمه، بنحطها بالشكل ده زي زجزاج كده او باي طريقه تانية تفضلوها. هي قوامها بيكون ثابت جدا ومتماسك جدا زي ما انتم شايفين كده. بصوا قد ايه شكلها جميل. هنعمل الكميه بتاعتنا كلها بنفس الطريقه، والكميات اللي استعملتها النهارده بتعمل تقريبا 6 أو 7 قوالب من الحجم ده. او لو هتعملوها في صينيه عاديه فبتبقى صينيه تقريبا طولها 20 في 25. تقدروا كمان تستعملوا اي نوع فاكهه تاني متوفر عندكم. تقدروا تعملوها بالموز او بالبرتقال، وتقدروا كمان تخلوا الكريمه بتاعتها بطعم البرتقال، بتبقى حلوه قوي كمان تقدروا تعملوها بسكوت الشاي العادي خالص، بتكسروه قطع صغيره وبتحطوه بدل طبقات الكيك. واخر حاجه بقى بحب ازينها كده بنص حبه فراوله، بتديها شكل حلو قوي كمان. وبكده خلاص الطبق بتاعنا بيكون جاهز. تقدروا تقدموه على طول لان هو اوريدي كل حاجه فيه بارده وجاهزه، وتقدروا كمان تسيبوه في التلاجة ساعتين 3 قبل التقديم.
عاوزة اقول لكم كمان ده من ألذ واسهل الحلويات اللي ممكن تحضروها، خصوصا لو كنتم مستعجلين. بيبقى حلو قوي كمان مع المانجا او التوت. تقدروا تغيروا المكونات بتاعته زي ما تحبوا او على حسب المتوفر عندكم. بصوا قد ايه شكله حلو جدا، وكمان طعمه بيكون حلو قوي، ومحدش هيصدق ابدا ان انتوا استعملتوا توينكيز كيك. هي دي كانت وصفتنا للنهارده، اتمنى فعلا ان انتوا تجربوها، ومتاكده انها هتعجبكم. وبالف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيدوقها. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.